السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ غدانا النهاردة سهل وبسيط ووصفة جميلة ومغذية. مكوناتها بسيطة والطريقة مختلفة، يا رب تعجبكم وجربوها مش هتخسروا حاجة. يلا نبدأ في الوصفة بتاعتنا ونقول المقادير. يلا بينا. المكونات معانا: خضار بتاع قرص البيض او العجة، كزبرة او شبت. انا جايبة ربطتين كزبرة، هاخد ربطة ونص. بحب الخضار كتير شوية في الوصفة دي. ومعانا 3 حبات بطاطس وسط. هم قدامكم شكلهم كتير بس هم كانوا عندي بالشكل ده كورة، يعني ما كانش بطاطس كبيرة، وقسمتهم نصين. الكورة دي قسمتها نصين. وعندي بصلتين صغيرين وسط كده وقطعتهم بالشكل ده. كمية البيض عندنا، لو البيض كبير حط 6 بيضات، لو البيض صغير او بلدي حط 7 بيضات. والتوابل: كزبرة ناشفة وفلفل وكمون وكربونات الصوديوم هنحط منها رشة بسيطة، وبيكنج باودر معلقة بسيطة صغيرة، وملح وعصير طماطم، ودي هريسة شطة هنحط منها معلقة. واضربي مع الطماطم جزراية صغيرة، هتعلي القيمة الغذائية جدا. لو مش حابة خلاص بس جربيه. حلة على النار كده او طاسة او صينية. جبت هنا صينية وحطيت فيها معلقة زيت كده حلوين وسبتهم يسخنوا. الزيت سخن معانا خلاص، هنحط البصل، كمية البصل اللي عندنا. ممكن تقطع البصل بالحجم ده اللي انا مقطعاه كده، الحجم ده، او ممكن تقطعيه اصغر من كده، بس الحجم ده حلو كبير كده وهيبان في الوصفة وهتستطعمي بطعمه. رشينا كده على البصلاية شوية ملح علشان ما تتحرقش معانا وتدبل، وحطينا العصير الطماطم بتاعنا وهنقلبها تقلبتين ونسيبها تتسبك مع بعضها. قلت بقى لما تتسبك يكون انا غسلت الخضار بتاعي اللي انا هاكله جنبها. كنت جايبه هنا خس، قلت هغسله كده. هنغسله كده كويس، وشغلنا عليه المية وحطيته في طبق علشان اي تاني يبوش كده من عليه، واغسله واحدة واحدة من جواه كده عشان بيكون فيه دود او حشرات كده بتكون مستخبية في قلبها كده. وهنشيل الكام ورقة اللي هي من بره دول هنرميهم. جيت اقسمها نصين معرفتش، قمت غسلها ورقة ورقة كده وطلعت الورق اللي هو اللي انت شايفينه ده اللي هو من فوق ده. هاخد مية واسقطه فيها كده واطلعه بسرعة، وبعدين اخزنه عشان نبقى نحشيه. بيبقى طعمه حلو كده وهو محشي. وما ننساش اللي على النار ونروح نشوفه. قربت تتسبك اهي، هنحط لها الملح بتاعها والكمون والفلفل والكزبرة الناشفة ومعلقة الهريسة او الشطة، او ممكن وانت بتضربي الطماطم تحطي معاها نص قرن فلفل حراق كده. انا عندي فرن البوتاجاز بتاعي بيخلص بسرعة، بيسحب الغاز، والانبوبة قربت تشطب. قلت لا انا مش هعملها فيه، لا مش هسويها هنا، هسويها في الفرن القش اللي بره جنبنا. البيت اللي قدامنا وراه فرن قش جميل بتاع زمان ده، البلدي الفلاحي. هولعه وهحطه فيها، مش هتاخد معانا وقت. هنا حطينا كل التوابل بتاعنا والملح، وهنسيبها تتسبك بقى لوحدها كده ونشوف احنا هنعمل ايه. الخطوة اللي بعد كده جبت البولة كده او طبق فاضي، اي حاجة كده فاضية، وحطيت فيها البطاطس بتاعنا المسلوقة بتاعنا، وهنفضل نهرس فيها كده. بس حطينا معلقة مية دافية، معلقة واحدة، علشان تبقى سهلة معانا كده. لو بالشوكة او معلقة، لو ما عندكش الهراسة دي، بظهر اي كوباية نضيف. الخطوة اللي بعد كده البيض بتاعنا، هنكسر البيض مع بعض كده وهنحط له ملحه. كل حاجة في الوصفة دي هنحط لها الملح بتاعها. حدقنا البيض بتاعنا ورشينا فلفل اسود كده عليه عشان الزفارة، والبطاطس هرسناها اهي، والخضار اهو خلاص غسلناه وقطعناه. وهنحط بقى الصلصة عليها. الصلصة طلعت سخنة شوية، هنقلبها كده عشان تبرد، عشان لما نحط البيض ما يستواش. هنحط الخضرة كده ونقلب كل ده على بعضه. الصلصة نحطها على البطاطس وبعدين الخضار والبيض في الاخر. هنقلب كله مع بعضه كده قبل ما نحط البيض. نسيت اقول لكم ان انا حطيت البيكنج باودر والكربونات على البيض مع الملح والفلفل، وقلبتهم مع بعض لحد لما اختفوا في البيض. وحطينا دلوقتي البيض على الخلطة ونقلبه كويس. مهم قوي التقليب كويس في الخطوة دي.
هنجيب الصينية اللي احنا هنحط فيها الخليط هنسويه فيها. الخطوة دي مهمة جدا جدا في الوصفة، هتخليها تعلى معانا اول ما تتحط في الفرن. الصينية دي جايباها من تحت من عند حماتي، بنحطها في الفرن وكده. اللون البني اللي عليها دي كانت سخنة في الفرن وشلتها بحاجة بلاستيك فلزقت فيها وما طلعتش من ساعتها. الزيت سخن خلاص معانا وحطينا الوصفة عليها، ولازم نسمع صوت التش دي علشان نتأكد ان الزيت سخن ونهزها كده علشان تتفرد في الصينية. وكده خلاص جاهزة معانا. حطينا شوية زيت عليها كده من الوش، وكده خلاص خلصناها ونروح بقى على الفرن. كنت مفكرة هروح والاقي الفرن والع، حد مولعه يعني شغال عليه، وبعدين لقيته مطفي ولعت انا. ده الفرن اللي انا بقولكوا عليه، هو قريب مننا جدا. ولعت اهو سخن. هستنى لما النار يهدى بس معانا والدخنة دي تروح، وهحط الصينية على طول. هظبطه زي الفرن العادي بالظبط. بسم الله ما شاء الله، خلصناها اهي مع بعض زي اكننا عاملينها في فرن الغاز بالظبط، وطعمها جميل. اي اكل بيتعمل في الفرن ده بيديله طعم وريحة جميلة بصراحة، وانا بحب الاكل فيه. قدمي بقى جنبها خس، قدمي جرجير، قدمي الخضار اللي انت حباه تاكليه جنبها. هنا انا قدمت خس وسبت بطاطستين كده المكة مسلوقين وحمرتها وخرطتها بقى وقدمها في اطباق كده. بس اول لما تطلعها من الفرن ما تغطيهاش عشان ما تهبطش معاكي زي ما هبطت معايا. سيبيها متهوية ومكشوفة لحد التقديم. وده الورق اللي احنا هنسلقه ونخزنه. خلاص خلصنا الفيديو معاكم، يا رب بس ما اكونش طولت عليكم. ولو اول مرة تشوفوا فيديو من فيديوهاتي ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، ولايك للفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.